الله أكبر الدانكوج، جنوب بارة حرة كما ينبغي. كاكي أخضر لقنا في هذه الميليشيا الليلة درس لن تنساه، خسائر كبيرة في العدة والعتاد. الحمد لله رب العالمين. الليلة يا إخوة الكرام استمرت 7 ساعات. وادي الحوت قرب رهد النوبة التابعة لجبرة الشيخ التي دارت صباح اليوم بشكل مختلف من أشرس اللي خاضتها قواتكم المسلحة. فيها كان عنصر مفاجأة كبير، مارست فيها الميليشيا الهجوم بعدد مكثف من والعربات، والتقطوا أنفاسهم وجمعوا كل ما يمكن أن يتم تجميعه من المعدات القطاعات الجيش وفي منطقة الشعطوط أم درابة، ومن ثم التقدم نحو أم درمان. أحلامهم كبيرة طبعا، كانوا عايزين يعملوا مفاجأة تهز كل المنطقة، لكن يغزت قواتكم المسلحة المرابطة أفشلت هذا المخطط وكسرت شوكة تمرد 7 ساعات، والآن تطاردهم حتى تخوم جبرة الشيخ. والله وبالله جبرة الشيخ ذاتها أنا ما دار أستبق الأحداث ديتش، أنا ما دار أستبق الأحداث، لكن إن غد لناظره قريب بإذن الله سبحانه وتعالى. نسور الجو، وما أدراك ما نسور الجو. نسور الجو يا إخوة الكرام من يوم الخميس وحتى الآن صباح الأحد، صباح الأحد نحن الليلة ولا صباح الاثنين؟ صباح الاثنين في اتجاهات أم سيالة وأم قرفة وحلة حمد مستمرة لم تتوقف، أجبرت الميليشيا على الفرار وترك عتادهم وجرى خلفهم. وبمناسبة ترك، أنا الليلة حستعرض لكم فيديو خطير جدا، نعم، لهذه الميليشيا التي تتخلى كما تتخلى عن قتالها. نعم يا إخوة الكرام، في مناطق أم قرفة وحلة حمد وأم سيالة أجبرت الميليشيا على الفرار، تركوا عتادهم خلفهم وشتتوا سيرا على الأقدام اتجاه منطقة بركة. الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر، والنصر لقواتنا المسلحة، الحمد لله رب العالمين. الليلة سرب من الطن القوات المسلحة يا إخوة الكرام، حركات للميليشيا عبر سياراتهم اللي كانوا بيعبروا بها في منطقة خور الفرشاية متجهة إلى الدلنج، وانقضت نسور الجو على مركبات القوى المهاجمة ودمرت 48 مركبة، وهو عدد كبير من العتاد من هؤلاء الفطائس. الحمد لله رب العالمين. طبعا القوى اللي فضلت عردت في منطقة اسمها سوق الرابحة. القوات المسلحة السودانية ونسور الجو يا إخوتي الكرام يضيقون الخناق على هذه الميليشيا وتسطير تاريخ عظيم في تلك المنطقة. والله هانت. والليلة أنا عندي مفاجأة لكم بإذن الله سبحانه وتعالى، زي ما وعدناكم طوال إن شاء الله تمشوا من هنا، الواحد فيكم ينوم ويشخر بإذن الله سبحانه وتعالى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين. منطقة الدبيراك ومجموعة من الضواحي المتاخمة لها حرة، كاكي أخضر يسر الناظرين، الحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. منطقة أم صوت دخلوها قواتكم المسلحة والشمس حية، الحمد لله رب العالمين. كانوا مصورين فيها فيديو مدته 3 دقائق، طبعا كنهج هذه الميليشيا. سبحان الله، أنا رأيت الحمار بيتعلم ولكن هؤلاء لا يتعلمون، لسه في تصوير جنب اللافتة، وأنا ما عارف اللي علمونا الحركة دي منه. بيتصوروا جنب اللوحة وبعد شوية بيكبوا الزوغة وبيجي ينشروا لك في الميديا بيقولوا لك نحن منتصرين. عمره ما كان الكذب بيجيب لك انتصار. انتصار الميديا ما بحلك، كذبك في الميديا ما بحلك، والله العظيم. أنت الآن منهار، أنت الآن في أطلاتك، أنت الآن فقط ما تبقى لكم هو كذبكم في مناطق الميديا وبوغكم النتنة اللي قاعد تمارس الكذب.